4 أشهر في السنة فقط يدوم الجمال هنا في ظاهرة طبيعية تنفرد بها مدينة حوف. بين الشهرين السادس والتاسع يختلف المشهد في المدينة. الصخور المنتشرة في أرجاء المكان تتحول إلى مساحات خضراء. الطقس ينقلب من اعتيادي إلى استثنائي. نسمات من الهواء العليل تنعش الروح، وغيوم تعبق برذاذ ناعم تنثره على رؤوس الزوار والسياح الآتين إليها من كل حدب وصوب. في موسم المدينة السنوي تلد الجبال أنواعا متميزة من النباتات تتماهى، والمكان الساحر يثور بحرها أمواجا ترتطم بأقدام جبالها لتبعث فيها الحياة من جديد. ويجلس الأهالي في حلقات دائرية يتسامرون ويتبادلون أحاديثا ودية تنقش في الذاكرة. حوف إحدى مدن محافظة المهرة، مدينة سياحية وتاريخية. كل شيء هنا يفصح عن قصة من قصصها القديمة، إلا أن هذه المدينة الساحرة تشكو إهمال المحتل، يقول السكان هنا. يعني على الحكومة الاهتمام أكثر من النظافة وغيرها. إلا أننا نحن في ظل هذا النظام أصبحت غابة، يعني لا قانون يحميها ولا رادع ولا هناك وازع يخاف منه المواطن السائح الذي يصل إلى هذه المنطقة. ومع قرب موعد انتهاء الظاهرة المتميزة يعيش الأهالي على ذكريات الأشهر الأربع، على أمل موعد آخر مع لوحة طبيعية خضراء ترسمها المدينة بأدق تفاصيلها.